السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف قدرتم تجعلون الأهداف في أفعال؟ إن شاء الله ونيهة التاجر هذا من فضل ربي يتوافي. السلام عليكم جنة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. هذا من فضل ربي يتوافي. عندي خيسر فيانك أنا كابتن. يبغى في عافية وجه. لما سان فيانك أنا كابتن. روباتي لما كنا فكرة ولا نقرأ على فيديو كميتشو شلون في رنتنا سلام مسلم تشوفني عندي خيسر فيانا أنا كابتن مرتي خيسر ربي يجد مسلم جل كسي أنقى بجبرنا كبرت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.